هي حرفيا ملهاش طعم يعني. انا شايف الاتنين التانيين احلى منها بكتير في الطعم يعني. مش عارف، البهارات بتاعتها قليله جدا، معرفش يعني. مفيش اندومي ساده. النور قطع. كنور قطعت النور. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ اهلا بيكم في فيديو جديد في قناتي وقناتكم جوعتني. النهارده هنجرب كنور. شركه كنور عملت اندومي بثلاث اطعمه جديده، بطعم الفراخ، بطعم الخضار، بطعم اللحمه. خلوني سريعا كده افتح لكم مكونات الكيس. ادي الشعريه اللي جواه، صغيره جدا، حجمه صغير يعني بالنسبه لكف ايدي. دول اللي تاكلوا في شوكه شوكتين كده يعني. بيبقى معاها كيس البهارات بتاعتها، ومكتوب عليه ان هو بهارات لحمه. ريحتها ما فيش حاجه تدل ان هي لحمه، عادي خالص. خلينا اسويهم بقى كده في السريع وارجع لكم تاني. ورجعت لكم تاني، وبعد ما سويتهم خليني اوريكم شكلهم. انا شايف ان هم كلهم شبه بعض، مفيش اي اختلاف خالص. هي ما خدتش 3 دقايق في الميه، رفيعه جدا طبعا. دي بطعم اللي هي الدجاج، ملهاش ريحه مميزه. خلينا نشوف دي بالخضار، نفس اللون بالظبط. برضو الريحه ما مفيش ريحه مميزه خالص. هي اللحمه دي اللي هي لونها اغمق يعني، في غمقان شويه، معرفش هيبان لكم ولا لا. غامقه شويه، معرفش باينه قدامكم. الشوربه حتى بتاعتها لونها اغمق عن التانيين، وبرضو نفس الحجم. في الريحه مش حاسس ان في ريحه مختلفه. هي يمكن اللحمه بس اللي فيها اختلاف سنه صغيره، يمكن عشان التوابل تختلف، بس الخضار والفراخ يعني هما بنسبه 80% شبه بعض. بسم الله الرحمن الرحيم. يعني هي طعمها اندومي عاديه جدا، اندومي عاديه جدا جدا. مفيش اي طعم يدل على ان هي فيها فراخ خالص. هي طعمها مش وحش، بس هي عاديه جدا. نخش على تاني واحده بقى اللي هي الخضار. الطعم مختلف عن الفراخ، الطعم مختلف، بس برضو يعني لو غمولي عينيا ما اعرفش ده بطعم ايه. يعني عادي اندومي، بس بطعم ايه بقى مش باين يعني. التوابل المحطوطه فيها مش وحشه، بس مش باين ان ده طعم خضار. زي بالظبط اللي ما كانتش باينه ان هي بطعم الفراخ. عايزين شايفين الكميه دي كلها كيس واحد. الاعلان بتاع كنور على التلفزيون، الست الكبيره اللي كانت واقفه في المطبخ، اللي كانت ماسكه بتقول لك الله حلو قوي، هي حلوه قوي، بس الكميه دي كيسين فوق بعض، دي مش كيس واحد. انا بس حبيت انوه عن الموضوع ده، شو اعلاني ان هم حاطين كميه كبيره وبتاكلها والله طعمها حلو. هي طعمها حلو فعلا كاندومي عاديه يعني، ياكلها اي حد عايز ياكل اندومي، مش هتفرق. وندخل بقى على الطعم الثالث والاخير معانا، طعم اللحمه. هي حرفيا ملهاش طعم يعني. انا شايف الاتنين التانيين احلى منها بكتير في الطعم يعني. مش عارف، البهارات بتاعتها قليله جدا، معرفش يعني. يا ريت حتى فيها طعم اللحمه. مفيش اندومي ساده.
مفيهاش طعم خالص. اندومي يعني بقى باكل مكرونه كده، او اللي هي المكرونه الاندومي كده ساده، مفيش خالص زي الفراخ والخضار، بامانه احلى منها بكتير لو هنقارن ما بين التلاتة من بعض يعني. وفي نهايه الفيديو حابب اقول لكم ان النور قطع عليا وانا بختم، طبعا هيقعد له بتاع ساعه، ساعه ونص، فانا مش هينفع استنى كل دوت واقلع والبس عشان خاطر اختم. احب اقول لكم ان من احلى الاطعمه بالنسبه لشركه كنور هو الطعمين دول اللي هم انتوا شايفين حاجه اهو، ده طعم ايه، طعم الخضار وطعم الدجاج. طعم اللحمه انا ما حبسش بيه قوي. وفي النهايه اتمنى الفيديو يكون عجبكم، واللي ما اشتركش في القناه يشترك وفعلوا زر الجرس، الحقوا قبل ما النور يقطع عندكم. سلام.